السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا إخواني الكرام. اليوم غادي نوري لكم الطريقة باش كنصوب اللوحة الإلكترونية ديال لا ماشين لافي الآلة الغاسلة. الآن هاد لا ماشين لقينا فيها واحد الديفو، هي كدير ليه الضو كيشعل لك لي بوطون كيقول لك راه كاين الفيو. دابا أول حاجة اللي غندير خصنا نزول ليه بريز باش نحيد هاد اللوحة الإلكترونية ديالها البلاكا باش نتيستيها نشوف فين كاين المشكل. دابا حيدتها وحيدت لها لي فيش، دابا نحيدها في هاد الغشاء ديالها. وبشوية باش ما تهرس حيت هي اصلا رقيقة. دابا حيدتها، لقيت واحد البياسة فاش كاين مشكل، البياسة ديال السرعة ديال التعصير، الريكلاج ديال التعصير. لقيت هاد البياسة محروقة، دابا غنكويها نزيد ليها شوية ديال اللحام باش كتكون سهلة تحيد. ضروري ملي بغيتي تبدلها كدير ليها اللحام باش كتساهل تحيد. دابا غنحيدها، كتسخنها ديريكت كتكون ساهلة تحيد. دابا حيدت هادي فاش كاين المشكل، تحرقات ها البلاصة ديالها، شفتوه محروق. دابا غنتيستي لانستالاسيون اللي دايز تحت منها واش باقي كيدوز ولا كاين فيه شي مشكل، باش ما نركب البياسة وفي الاخر نلقى مشكل عاود في هاد البلاصة. دابا لقيت الانستالاسيون ديالو مزيان، باقي مزيان، غير البياسة اللي فاش كاين المشكل اللي تحرقات. دابا ناخد البياسة جديدة فحال هاديك نيت، كنركبها في بلاصتها بنفس الطريقة. وديما كيبغي التركيز باش ما كل بلاصة ديال كل نقشة تجي في بلاصتها. الآن دابا كملتها بالسدور، غادي نرجع للبلاصة ديالها، حيت هي فاش لقيت المشكل تيسيت البلاكة كاملة، راه هي فاش كاين المشكل وقع السيركوي تحرقات.
دابا نرجع للبلاصة ديالها، الغطاء ديالها، ونرجع ليها لي فيش ديالها. وديما خصك ترد البال كل لي فيش يجي في بلاصتو باش ما تقلبهم ولا شي حاجة وتحرق البلاك عاود. نرجع لبلاصتها في لاماشين. ونرجع لبلاصة ديال الصابون لبلاصتها باش ملي ندير لي امارش نسييها باش ما يكب لي الماء تما، نركب ليها الماء. الآن غادي نديرو الضو ونجربو واش الآلة الغاسلة في حالة جيدة ولا باقي عندنا شي ديفو. دابا كنريقلها على حساب 40 ولا 30 دقيقة امارش. الآن الآلة الغاسلة في حالة جيدة. كنتمناو الخوت تستافدو معنا في هذا الفيديو، ودعمونا في القناة بالاشتراك وضغط زر الجرس. هيا الأماشين خدامة.